النهارده هعمل معاكم صينيه سلمون بالزبده والثوم مع الليمون والبقدونس كده خطيره. مفيش حد اكلها مني غير لما سالني عملتها ازاي. عملت اوردر للهول سايد سلمون من سي فود فاكتوري، بحبه جدا، كل منتجاته تحفه بريميوم كواليتي. هجهز بقى الخضار بتاعي، هحتاج بقدونس وليمون وثوم، هغسلهم كويس جدا وهصفيهم، وبعد كده هفرم البقدونس بايدي كده ناعم قوي، وبعدين عصرت شويه ليمون، هكتب لكم المكونات كلها تحت الفيديو، وفرمت بقى على ايدي برده شويه ثوم حلوين يكون مفروم ناعم كده. طبعا انتوا عارفين ان السي فود بيحب الثوم جدا. وعملت المره دي بقى جنب السلمون رز صياديه، قطعت بصله كده صغير، طبعا لازم اقطعها بايدي وافضل اعيط كده. غسلت كيلو رز وبعد كده صفيته، وفي حله حطيت معلقه زيت ونزلت بالبصل لحد ما اتحمر، ونزلت ميه مغليه والبهارات، وبعد كده الرز واديتهم تقليبه واسيبه بقى يستوي على جنب. وبعدين بقى جبت الهول سايد سلمون. بصوا الباكجنج حلوه ازاي وشيك ومتغلفه كويس جدا. وبحب قوي سي فود فاكتوري يا جماعه، ان كل المنتجات اللي بطلبها منهم بتجيلي فيكم سيل، ده بيخليها بقى فريش كده كانها لسه طالعه من البحر علينا على طول، وبجد نظيفه جدا ما فيهاش اي ريحه زفاره خالص. تبلت السلمون بملح وفلفل اسود وشويه زيت زيتون وتشيلي فليكس، وبعدين بقى اعمل الخلطه الخطيره بتاعته. حطيت زبده لحد ما ساحت، بعدين نزلت بالثوم والبقدونس والتشيلي فليكس، وبعدين نزلت بعصير الليمون، وبس كده. اغطي بقى السلمون بتاعي بالخلطه الرهيبه دي، وبعد كده ادخله فرن يكون متسخن، وكل ربع ساعه احط عليه من الصوص كده لحد ما يستوي. وبس شوفوا الجمال واللون الخطير، هستناكم تجربوه. يلا باي باي.